الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربي من هو في جلاله عظيم، وبعباده المؤمنين رحيم، وبمن عصاه حليم. يا من امتدت إليه أكف السائلين، وتطلعت لمعروفه أبصار المؤمنين، وخشعت في دعائه أصوات المذنبين. يا من يقبل توبة التائبين ويعفو عن المسيئين. يا من أمره مكنون بين الكاف والنون. إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. من سواك يا رب يحمي من يلوذ بحماه، ومن سواك يجيب المضطر إذا دعاه. ألم تجعل السفينة لنوح من قوارب النجاة؟ ألم تجعل الحوت ليونس تأمينا على الحياة؟ ألم تنقذ النبي أيوب من بلواه؟ ألم تسمع ليعقوب في شكواه؟ ورددت إليه يوسف وأخاه
وبرحمتك ارتد بصيرا وعادت إلى النور عيناه، وبلطفك نجيت الحبيب محمد لما وضع له السم في الشاه، وبكرمك ضمنت النجاة لكل من قال لا إله إلا الله. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، وتحت عنوان الزكاة والوقف كنز وافر وثواب كبير، يكون لقانا بإذن الحكيم الخبير. حينما نتعرض لحديث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي رواه عبد الله بن عمر في الصحيحين، حين تحدث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن دعائم وعن ركائز وعن أركان الإسلام، نجد أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم جعل للإسلام دعائما وأركانا 5، 4 منها تكون بعلاقة العبد بربه. الركن الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وصوم رمضان، وحج البيت. أما الركن الثالث وهو الزكاة، فهو يتعلق بعلاقة الإنسان المسلم بإخوانه المسلمين، لتكون علاقة متكاملة، وهي إحدى ميزات شريعتنا الحنيفية السمحاء، حين قال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. لكن هناك كثير من الناس يخلطون ما بين الزكاة المفروضة الواجبة وما بين الصدقة المستحبة المندوبة، أو ما بين الصدقة طويلة الأمد. الله من كرمه ومن واسع رحمته علينا وسع لنا أبواب الخير، وترك المجال لكل واحد يدخل من أي باب. ومن كرم ربنا زاد لنا في مناهل الخير، لينهل كل واحد من أي منهل شاء. ولنتعرف على الفرق سريعا بين هذه الأمور، ولو لم نخرج من لقائنا إلا بهذه الفائدة لكفى. ربما واحد يعلم و10 لا يعلمون. هناك فرق ما بين الزكاة والصدقة والوقف والقرض. لا أتحدث عن قرض المؤسسات، ولكن القرض بين الأفراد أو ما يسمى بالسلف. إنسان يأتي إليك يقول لك: يا فلان اعطني مبلغ كذا على سبيل السلف، فتعطيه، ثم تعلم أنه معسر فتنظره أي تمهله حتى يتيسر له الأمر، وحين يأتي للسداد لا تأخذ منه فائدة ولا ربا ولا أي شيء. طيب، ما هذا يعتبر عادي بين الناس، موضوع التسليف عادي، عندنا احنا البشر عادي، عند ربنا سبحانه وتعالى يسمى بالقرض الحسن. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له؟
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أنظر معسرا، أحد من الناس تعلم أن نيته صادقة، لك عليه مبلغ وتعلم أنه متعسر وتمهله، سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أنظر معسرا أو وضع عنه جزء من الدين إلا أظله الله يوم لا ظل إلا ظله. سيدنا النبي يقول: السلف، بنفس اللفظ، السلف من أنظر معسرا سلفا فهو شطر من الصدقة. إذا موضوع السلف وإنك تتعاون مع الناس إن كانوا صادقين نوع من أنواع الصدقة. الأمر الثاني هو الوقف. أهل العلم يسموه بالحبس أو المنع. بتأتي على عين معينة بيأتي منها فائدة، تحبسها وتمنعها من البيع والشراء والهبة والهدية، ويعود نفعها على وجه من وجوه الخير. سيدنا النبي يقول: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة الجارية. هي الصدقة الجارية. هل فعل سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم الوقف؟ نعم. أول من فعله وأقره رسول الله سيدنا عمر بن الخطاب لما أصاب أرضا من خيبر، فالنبي صلى الله عليه وسلم بيساومه على أرض خيبر، قال: يا رسول الله والله ما أصبت أنفس منها. فقال له النبي: احبسها، فجعلها سيدنا عمر وقف. سيدنا النبي قال: من يشتري بئر روما لما أصاب المسلمين العطش وله الجنة، اشتراه سيدنا عثمان وجعله وقفا. سيدنا النبي لما أراد أن يبني مسجد قباء قبل الوقف من جيران المسجد. هل يجوز لي أن أجعل وقفا عن أبي أو أمي بعد مماتهما؟ نعم. لما جاء سيدنا سعد بن عبادة وقال: يا رسول الله توفت أمي وأنا بعيد، فهل يجوز أن أتصدق عنها؟ قال: نعم. فجعل مزرعته أو حائطه أو بستانه وقفا عن أمه كما جاء عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. طيب، باقي الزكاة والصدقة. الفرق بين الزكاة والصدقة إن الصدقة هي اسم جامع لكل أفعال الخير حتى الواجبة. الزكاة أن يتقرب الإنسان إلى الله بما فرضه الله عليه، الزكاة المفروضة. طيب، الزكاة مفروضة في أمور معينة حددها الشرع، وتصرف لأناس معينين حددهم الشرع. الزكاة بيكون في الذهب والفضة، الزروع، الثمار، عروض التجارة، بهيمة الأنعام والأغنام. تصرف للثمانية الذين ذكروا في سورة التوبة: الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. الصدقة تصرف لأي أحد حتى ولو كان غني. الصدقة تصرف لإنسان حتى ولو لم يستحق لأنها مستحبة. الصدقة تصرف في هذه الأنواع منها وفي أي شيء. إن صلحت بين اثنين فهو لك صدقة. لو نطقت بكلمة حق هي لك صدقة. لو رفعت الأذى من الطريق لك صدقة. لو دلت إنسان على طريق الخير فهو لك صدقة. الزكاة واجب على الورثة أن يؤدوها لو مات الإنسان عليه زكاة ولم يزكي، واجب على الورثة. وعند سداد الدين وقبل تقسيم التركة. إنما إن مات الرجل الذي تعود على الصدقة فأولاده بالخيار، إما أن يخرجوا الصدقة وإما لا. إن فعلوها لهم الأجر، وإن توقفوا عنها فليس عليهم وزر. بانت الأمور لأن بعض الناس عن جهل أو عن عمد
أو عن، اسمحوا لي في اللفظ، استعباط، يدخل الأمور في بعضها حتى يمنع حق الله. هذا المال اسمه حق الله. سيدنا أبو بكر لما مات النبي وطائفة خرجت ومنعت الزكاة، سيدنا أبو بكر جمع مجلس الشورى وأشار عليهم بالحرب. أغلب الموجودين رفضوا أمر الحرب ومنهم سيدنا عمر، إلا أن سيدنا أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه في الزكاة الواجبة عشان تعرف أهميتها قال: والله لو منعوني عناقا أو عقالا كانوا يؤدونه رسول الله لحاربتهم عليه. ثم بعد ذلك يقول سيدنا عمر: والله ما رأيت إلا أن الله شرح صدر أبي بكر. علم أن سيدنا أبي بكر على حق. الإنسان اللي عليه زكاة لا يظن أن إخراج الزكاة المفروضة عليه تنقص المال، هذا غباء. الله يقول للنبي: خذ من أموالهم صدقة، اللي هي المفروضة، اللي هي الوجبة، تطهرهم وتزكيهم، تطهر المال وصاحب المال. رب إنسان لو حسب الزكاة اللي عليه يجد مثلا عليه 500 ريال زكاة، الشيطان يلعب براسه. الله يقول: الشيطان يعدكم الفقر فيخرج جزء ويمنع جزء. أخرج 250 ومنع 250، فربنا يبتله بنفسه وفي ماله ينفق 5000 و10,000. اللي منعه بالباطل خسره بالحق. من لم يؤدي زكاة ماله مثل الله له يوم القيامة شجاعا أقرعا يأخذ بلهمزتيه وشقيه: أنا مالك أنا كنزك. لكن الإنسان اللي ربنا سبحانه وتعالى هداه للزكاة المفروضة أو المستحبة، ربنا سبحانه وتعالى يعرف أن المال عزيز وسمي مالا لأن النفوس تميل إليه. وعلماء النفس يقولون أن المال شقيق الروح، والإنسان مخلوق على حب المال، وإنه لحب الخير لشديد، وتحبون المال حبا جما. الحرب تقوم بين الأخ وأخيه متربين في صحن واحد وفي غرفة واحدة، وربما كانوا يبدلوا ملابس بعضهم، لكن تقوم الحرب بينهم على المال، تقوم الخلافات بين الزوج وزوجته على المال. فيأتي ربنا سبحانه وتعالى يوعد المتصدق أو المتزكي بالعوض في الدنيا والآخرة تشجيعا له على فعل الخير. الله سبحانه وتعالى يقول: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لماذا؟ لليسرى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره للعيشة الهنيئة المرتاحة. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. عيش شقاء في الدنيا وذنب عظيم يوم القيامة. ربنا يقول: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. كثير من هموم الحياة اللي بتنتاب كل واحد فينا عنده همه، وكل واحد عنده اللي مكفيه. كثير من هموم الحياة ونكدها يضيع بالصدقة، كما أخبرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: باكروا، يعني تعجلوا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها. وقالوا: أرخوا أيديكم بالصدقة يرخي الله حبال المصائب من على أعناقكم فإن المتصدق أحوج إلى أجر الصدقة من حاجة المسكين إلى الصدقة. عندك أبوك أمك حد مات وتريد أن يخفف الله عنه حر القبور، تصدق كما قال النبي: فإن الصدقة تقلل حر القبور. إذا أردت الله أن يفك عنقك من النار تصدق. قال النبي: تصدقوا فإن الصدقة فكاككم من النار.
وحتى لا نطيل أمران بسيطان نشير إليهما. بعض من الناس تصدق وكلف على نفسه وأخرج الصدقة تمام، لكنه يمن أو يرائي. هل المن أو الرياء يقلل أجر الصدقة؟ لا، يبطل الصدقة تماما. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. يجلس بين الناس يعطيهم إشارة في الكلام إنه هو بيتصدق. الله يقول ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه من؟ لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ولا تطلب من المتصدق عليه أن يدعو لك ولا تطلب منه الشكر، فأنت ونيتك مع الله. الأمر الثاني البخل. اللي بيبخل بالمال بيكون جزاء المال للعيال. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. عند ملك الموت قبض الروح يقول الواحد منا رب لولا أخرتني إلى أجل قريب نص ساعة بس ماذا تفعل؟ فأصدق وأكن من الصالحين. قال الله ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. لا تنتظر بعد موتك الأولاد يتصدقوا عنك. إن بخلت عن نفسك فعيالك عليك أبخل. آخر حياتك أو أصابك المرض والعياذ بالله الأولاد بيخططوا، كل واحد بيخطط لمستقبله، كل واحد بيخطط لميراثه ويختار أفضل شيء. الحرمة بعد موتك وانقضاء العدة بتقيم الحفل وتوزع الطعام كأنها خرجت من الجامعة الأمريكية. لا تنتظر أن أحدا سيذكرك إلا بالمساوئ وبلفظ المرحوم. قدم لنفسك خيرا وأنت مالك مالك قبل أن تصبح فردا، ولون حالك حالك، ولا تعرف إلى المصير أين، إما إلى جنة عدن وإما إلى المهالك هالك. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.